السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم احلى متابعين في الدنيا، يا رب تكونوا بخير. النهاردة ان شاء الله هحضر معاكم الحمام المحشي بطريقة بسيطة وسهلة جدا. انا مش هتكلم كتير، انتوا شايفين الصورة بتتكلم عن نفسها. بصوا ما شاء الله، شكله تحفة جدا. بصوا الرز من جوه مفلفل، وده خلطة الرز بتاعة المطاعم. معايا هنا الحمام مغسول كويس جدا ومنقوع، تمام، ومتصفي. ومعايا الزور يكون نضيف، لازم اغسله واصفيه كويس قوي. يفضل يكون الحمام صغير في السن، لان العجوز والكبير بياخد وقت في السوى كمان. وكمان طعمه ما بيبقاش لذيذ قوي. اهم حاجة تتأكدوا ان فتحة الزور واصلة بفتحة البطن، بحيث لما الرز يدخل تحت الجلد يتوزع كويس. هنا بقى معايا بصلة، معايا شوية من البهارات وفلفل اسمر. بدعك البصلة كويس قوي لحد ما تنزل ميتها. بعد كده بقى هجيب البصلة دي وهدعك بيها الحمام. الحركة دي أنا بحب أعملها في الفراخ البلدي والحمام مع بعض. بدخل جزء من البصل كده تحت الجلد وفي الزور وفي بطن الحمامة وعليها من بره، وافضل ادلكها كده كويس قوي. وبسيبه يفضل معايا مثلا لحد ما اجهز الخلطة. يفضل معايا ربع ساعة نص ساعة اكون انا حضرت الخلطة بتاعتي. معايا ووك على النار، بنزل فيه بمعلقة سمنة وشوية من الزيت. وبنزل بقى معايا القوانص والقلوب، بنزل بيهم الاول، اقطعهم وانزل بيهم الاول في الطاسة واقلبهم تقليبه. وبعد كده معايا بصله مفرومه ناعم، هنزل بيها بقى، احطها على القوانص وعلى القلوب كده واقلبهم كويس تشويحتين كده. وبعد كده بنزل بقى بالكبده في الاخر. اخلي الكبده لانها ما بتاخدش سوا معايا كويس. هنزل بقى معايا بالبهارات الاول. معايا رشه من الفلفل الاسمر، رشه من البهارات، رشه من الكمون، ومعايا رشه بسيطه جدا من القرفه. نزلت بقى معايا بمعلقة من السكر. السكر ده وانا بعمل في الكبد والقوانص هيتكرمل معايا وهيدي معايا سكر للرز حلو قوي قوي. وممكن على فكرة تحطوا معلقة من الصويا صوص، انا ما كانش موجود عندي. معلقة الصويا صوص ده سر من اسرار المطاعم. وبرضو معلقة السكر ده برضو بتكرمل معايا بتتكرمل وبتدي معايا سكرة حلوة قوي في الرز، وبتدي معايا طعم حلو جدا. خلاص نزلت بالكبد زي ما قلت لكم في الاخر لانها ما بتاخدش سوا معايا. ونزلت برشه من الملح، وبنزل بالرز معايا. انا بشوح الرز بس يا جماعه. في ناس بتضيف له ميه وبتستنى لما بيستوي وبعد كده تحشي بيه الحمام. انا بشوحه بس. انا على فكره ممكن احط البصل على الرز وادعكه واحط الرز زي ما هو كده، بس اهم حاجه بيكون مغسول معايا ومنقوع، وبحشي بيه الحمام. انا ما بسويش الرز اطلاقا. هنا هنعمل معايا بقى الشوربه بتاعه الحمام. اول حاجة معايا المية غلت، بنزل عليها بصل وطماطم وجزراية، ومعايا قرنفل، ومعايا حبهان وورق لورا، ونزلت بفلفل اسمر وبهارات. هنا خلاص زي ما قلت لكم الرز انا شوحته بس، ما بسويهوش خلاص. هاجي هنا بقى معايا بحشي الحمام على مرحلتين. بحشي بطن الحمام واحط رز في الجزء اللي تحت الجلد، وبسحب الرز لحد الرقبة، تمام. بنحشي الجزء بتاع الرقبة زي الممبار. انا كده بحشيها، بدخل الرز جواها ماشي لحد الرقبة. بحط في البطن، ما بكبس الرز قوي عشان ما تفرقعش مني. هنا بقى بحط الرجلين في الفتحة اللي تحت دي زي ما انتوا شايفين كده، وبقفلها. وهنا الجزء بتاع الرقبة زي ما قلت لكم بسحب الرز من البطن بوصل للرقبة، او بمسك الرقبة واحشيها زي الممبار. هنا بحط في البطن، ما بكبس الرز قوي عشان ما تفرقعش مني، وبسحب الرز لفوق لغاية الرقبة. بحشي تحت الجلد، بسحب الرز لفوق لحد الرقبة، وبكتف الجناح معايا لورا عشان يديني شكل حلو. خلاص كده انا حشيت الحمام كويس جدا وشلت اي رز اي بواقي عليه. خلاص الشوربه معايا غلت. بنزل بالحمام بقى، بحط الحمام على ظهره عشان على الصدر ما بحطوش على الصدر، عشان لو الصدر هيفرقع بسرعه.
بحط الحمام بقى في الميه، واول ما بنزل بالحمام الميه بعد ما كانت بتغلي بتهدى، بعد كده بوطي عليها النار خالص، ما بوطيش جدا وكده، بخليها النار وسط. خلاص. هنا الحمام بيقعد معايا بالظبط نص ساعه او 45 دقيقه، بخرجه يبرد شويه ويشد نفسه، وبعد كده ببدأ احمره. بصوا ما شاء الله، شايفين الحمام انا كده بطلعه من الشوربه اهو معاكم. وبصوا ما شاء الله شكل الشوربه. هنا بقى المكون السحري اللي بيخلي الحمام كله يبقى لون واحد، شويه من الزيت، وممكن تضيف شويه سوري من اللبن، ممكن تضيف عليهم رشه ملح ورشه فلفل، وبتدهني كل الحمام بالطريقه اللي انتوا شايفينها دي. انا في حمامه كانت معايا فيها فتحه صغيره كده جت مقطوعه، فبرضو كملت عليها عادي. شوفوا بنخلي الجناح لورا بيدي شكل حلو جدا معانا. معايا بقى في الطاسة معلقة من الزبدة أو معلقة من السمنة على شوية من الزيت، وببدأ بقى أحمر فيهم الحمام. بفضل طول ما أنا واقفة بقلب في الحمام على كل اتجاه شوية عشان يبقى كله لون واحد، يديله لون واحد. أنا في المرحلة دي كان النور قطع فالإضاءة عندي مش مظبوطة. أنا عملت الرز كده معاه. بصوا ما شاء الله، شوفوا كله واخد لون واحد زي ما انتوا شايفين التحميرة. هي دي الحمامة اللي أنا قلت لكم كانت فتحت مني شوية. بصوا ما شاء الله. شوفوا بقى، جربوا الوصفة دي وقولوا لي رأيكم. والرز ما شاء الله مفلفل من جوه وواخد لون حلو قوي زي ما قلت لكم. امشوا بنفس الطريقة ونفس التكنيك هيطلع معاكم الحمام زي الفل. والرز مستوي جدا، مش هحتاج ان انا ازود مية واسويه وبعد كده لا. نسيت اقول لكم ملحوظة، لازم الرز يبرد كويس جدا جدا قبل ما تحشوه في الحمام. بصوا ما شاء الله شكله تحفة جدا. جربوا الوصفة دي، ما تنسوش تقولوا لي رأيكم في الكومنتات، والسلام عليكم.